مساء الخير عليكم ناس اليوتيوب. راني عاود درت هذا ال bonnet لخاطرش كان اللي قال لك عجبنا غير عاود ديرها، هاي راني دايرها هذه في خاطرك. كاع النهار راني نتفرج في نخدم ونتفرج في داير في un écran كيما هكا كعيطوا له واش راه صاري في l'Égypte. Incroyable زعما كي تجي تشوف العرب كرهوا من ماشي كرهوا من la dictature، نظن كرهوا من الحقره وكرهوا يطيحوا بهم. انا تبان لي زعما اكثر من كلشي، لاخاطرش كي تجي تشوف حنا رانا في l'Angleterre مثلا، ما نظنش بلي l'Angleterre c'est un pays plus démocratique que les pays تاع العرب. هنا تانيك الناس في ال pouvoir c'est des clans حاصلين في ال pouvoir، c'est-à-dire que الشعب عنده des élections، بصح هذوك les élections يجيبوا دائما des faces différentes تاع ال même système. لاخاطرش حنا عند العرب عندنا بزاف ال culte تاع la personnalité، زعما ال système ممثل ب une personne، وديك ال personne تقعد 30 ولا 40 ans. في l'Europe لا، في l'Europe الانسان il est remplaçable، donc شي يديروا le système اللي يحكم c'est le même depuis 30 ولا 40 ans، كاع ما يكونش عندك شك في هذه. بصح tout le temps هذاك ال système يبدل لك les têtes، يبدل لك les têtes، تسمى اللي قادرك شويه انت تبان لك يحترمك، tu vois، انت c'est pas تعرف باللي c'est les mêmes، c'est toujours les mêmes qui en profitent. الخيانه دائما هي هي، النهب هو هو. زعما كيما في les pays تاع العرب عندنا une majorité تاع الناس يخدموا باش يعيشوا une minorité تاع الناس عايشين في ال luxe. Donc هذه كيف كيف، زعما كي تجي تقارن هذه كيف كيف. بصح حنا على الاقل وما يعطونا وجه الميعاد. Donc وصلنا اليوم في 2011، زعما العصر تاع الانترنت، العصر تاع نقولوا l'information، اللي زعما الناس ما عادش مغندفه كي بكري، ماشي مغندفه كي بكري، ما كان ماشي قضيه تاع تغنديف، قضيه تاع information. زعما الناس دروك على بالها الاخرين كي راهم عايشين، ما تجيش تكذب عليهم. بس بكري بالك كانوا الناس يحسبوا بلي partout c'est pareil، بصح اليوم c'est pas possible، خاطرش اليوم ينجموا غير في انترنت يروحوا يشوفوا الناس الاخرين كي راهم عايشين، ويشوفوا بلي الناس الاخرين ils sont على الاقل plus respectés، même s'ils n'ont pas زعما plus de démocratie، mais au moins ils ont plus de respect. راك تشوف هنايا مثلا، c'est vrai la corruption كاينه وكل شيء، بصح ماشي للدرجه اللي كاينه في les pays تاع العرب. C'est vrai que هنايا journaliste كان يبغي عنده الحق يهضر في ال pouvoir، بصح en même temps يهضر، c'est vrai، بصح en même temps il s'autocensure تانيك. سقسيت des journalistes في فرنسا surtout، قالوا لي حنا رانا كاع en mode autocensure في فرنسا مثلا، بصح malgré هذاك le mode autocensure و quand même يهضروا في الحكومه ولا يهضروا في ال président ولا ويجيبوا même des titres كبار وكل شيء، بلا ما يدخلوهم الحبس ولا بلا ما يجي un tribunal autosaisir روحه وي condamner 2 ans تاع حبس les journalistes وكل شيء. صوالح كيما هكا راكم فاهمين. تفوتي ما يغشوش في les élections. Les élections généralement les chiffres اللي يعطوهم لك في les élections sont des chiffres justes. زعما الغش il est à un autre niveau، راك فاهم. مثلا يجي un candidat نقولوا حنايا كي ما يساعدش ال système، غادي la presse تاع ال système تصيب لها un cadavre في بلاكار ولا تصيب لها une histoire، t'inquiète pas، تصيبها له وتحطمه complètement، ولا ما تهضرش عليه انت كاع ما تسمعش به، ودير لك en avant غير les candidats تاع ال système. تسمى الغش راه هنا، بصح في la voix تاعك من انت تصوت ما غاديش يحقروك يروحوا يقلعوك ال vote تاعك ومن بعد يقول لك ça y est فوتيتو كاع 99.9% وكل شيء، راكم فاهمين. Je pense que les occidentaux اليوم، les occidentaux عندهم زعما كرامه تاعهم اكثر من تاعنا. زعما حنا العرب soi-disant الناس تاع كيفاش زعما حنا عندنا نفتخروا برواحنا وكل شيء، finalement في بلادنا مرخصين يمشيونا غير بالصفعه، راكم فاهمين. C'est ça je pense اللي العرب n'en peuvent plus. على حساب l'analyse تاعي كرهوا من هاد les systèmes كيما هكا تاع الحقره وتاع يدير ولده وتاع يدير خوه ويدير عمه، وزعما كيما قال لك la famille تاعه ils sont importants. زعما كيولي الناس اللي كيما قال لك الاخر الغافور: امر على الديار من غير حاجه. لعلي اراكم او ارى من يراكم. Ça signifie عند العرب كي تشوف ال pouvoir تاعهم، que ce soit اللي راه في ال pouvoir ولا خوه ولا جده ولا جد جده ولا جد اللي راقد حدا جده، même هذاك يولي يسوى ولا عنده قيمه، راك فاهم؟ هذاك son beau-frère وهذاك ال cousin وهذاك الاخر، كاع هادو له ربوبه leur niveau، راك فاهم؟ يتجبروا يتربوا على الغاشي. Donc voilà، نظن هذا ال système نظن c'est game over، que ça soit اليوم ولا que ça soit العام الجاي ولا que ça soit dans les 6 prochaines années ولا dans les 6 prochains mois. هاد ال système c'est fini، c'est sûr، de notre vivant غادي نشوفوا هاد ال système راح. Bon، شا غادي يجي في بلاصته؟ شا غادي يجي بلاصته؟ ما انا نقول لكم، انا نظن هذا الظن تاعي، غادي يجي un système نقولوا يشبه le système européen. C'est-à-dire c'est quoi هاد ال système؟ C'est-à-dire c'est un système داخل فيه une sorte de triangle، داخل فيه الحكومة d'un côté مع les forces تاعها d'un côté، داخلين فيه les médias وكاع les forces اللي يجروهم، و de l'autre côté داخلين فيه les banques. وال ciment تاع هذا la mentalité تاعهم، c'est un conflit، صراع بين les francs-maçons، ياك؟ L'Europe يحكموا فيها les trois quarts تاع اللي في ال pouvoir c'est des francs-maçons، و le reste c'est des يعيطوا لروحهم des satanistes. Donc اللي الفوق الفوق كاع قابضينها. Donc voilà، ça signifie كيما هكا، والشعوب تبقى تتفرج. Donc زعما يدو لكم، زعما غادي يخونوا لكم كيما هنا في l'Europe يخونوا لكم. Ça signifie شحال يخونوا لكم؟ تقريبا 90% تاع la production تاعك، تاع حياتك، على l'effort اللي ديرة 90% مشي ليك، راكم فاهمين؟ كي تجي تشوف، تروح برا تشوف قنينه تسرح ولا تشوف ولا هي عندها الزهر اكثر منك، parce que هذيك le lapin هذاك 100% تاع l'énergie تاعه غادي تروح لحياته هو. ما كاش des lapins يفرضوا عليهم باش يحفروا حفور تحت الارض des lapins واحد اخرين، ولا يفرضوا عليهم باش يروحوا يجيبوا الماكله، ومن يجيبوها يديروا 90% منها اللي يعطوها ل d'autres lapins واحد اخرين، ما خصهمش يروحوا يخدموا ولا، فاهمين؟ هذه ما كايناش في le règne تاع les animaux، هذه غير بنادم خلقها. هذه ما كايناش même في ال règne تاع بنادم، بصح بنادم خلقها كيما هكا. على هذه كاع déséquilibre راهم كاينين. Ça signifie دروك كاين minorité تاع بني ادم عايشين بالخدمة تاع الاخرين. اي بنادم normal يخدم 90% تاع الطاقة تاعه وتاع الجهد تاعه وتاع l'énergie تاعه و l'intelligence تاعه والوقت تاعه اللي تبغي يروحوا، ما يروحوش ليه، ما يبروفيتيش ليه، mais يبروفيتو الوقت اخرين. Donc بالك هذا هو ال système اللي غادي نروحوا له. Donc تقريبا كيما ال système تاع الجزائر، تاع l'Égypte، تاع تونس ولا peu importe، بصح بالك بشوية احترام، غير شوية احترام، هذا ما كان. هذه هي نظن. Voilà، نحبسهم les moustachus. على بالكم normalement كاع ما نخدموش معاهم les moustachus، نديروها في la constitution، mais واحد يكون moustachu ما عندهاش الحق باش يحكم. Bon، غير نحبس هنايا، ندخل للدار انايا، مازالت الدنيا طويله. Et puis شنو نقول لكم؟ هذه هي، صاي، الدنيا معصيبه لحد toute façon. على بالناش حنا وين راها la vérité، راكم فاهمين؟ على بالناش وراها la vérité، صح؟ على الاقل نحاولوا نحوسوا عليها، parce que من بالك عندنا au fond de nous، بالك عندنا confusément l'idée بلي ما غاديش نصيبوا la vérité vraie، بصح au moins نعطوا رواحنا l'énergie باش نحوسوا عليها. C'est déjà pas mal، parce que فين نحوسوا على la vérité suprême في الطريق تاعنا نصيبوا d'autres petites vérités ولا des choses intéressantes كيما هكا qui valent la peine، هما اللي يخلوا زعما الدنيا toujours intéressante. ما كاش pire من اللي قاطع لياس، راكم فاهمين؟ قاطع لياس complètement في كل شيء. Enfin انا الصح زعما باش نقول لكم par rapport هادو زعما غير commentaires زياده، الفيديو كملت هي longtemps، الفيديو normalement كملت. باش تناضوا في تونس، باش تناضوا في l'Égypte، في اليمن، question كي نوضوا في الجزائر، شنو نقول لكم؟ Personnellement كون تجي عليا في راسي كيما هكا ما نظنش، vraiment ما نظنش. Je pense باللي même كاع les pays الاخرين تاع العرب بالك يولوا des démocraties، يولوا يفوتوا على les gars تاع ال pouvoir تاعهم، ويولوا tous les 4 ans يجيهم président جديد ويجيهم parti جديد. يولي زعما الشعب عنده مساهمة كبيرة في القوانين، مساهمة كبيرة في ال fonctionnement تاع les institutions، ويولي عنده بالك حظ كبير في les richesses تاع les pays وكل شيء تاع ال pays. الجزائر نظن نقعدوا في les moustachus كيما هكا ونشوفوا، parce que كيما قلت لكم انا من بكري، ما نظنش بلي ال problème تاع الجزائر c'est un problème politique، vraiment ما نظنش، sincèrement ما نظنش. نظن c'est un problème social. هاك نشوفوا توانسة نهار يسقلوا ال problème social، ça signifie في ريسانهم ولاو صوالح clairs. ال problème politique ريغلاوه كاع comme ça، 2 semaines، 2 semaines réglé، فاهمين؟ c'est très rapide. بصح ال problème تاع اللي في الراس، هذا هو اللي عندنا حنا je pense. Et tant que ما نسقدوش في ريساننا، ما نديروش ال nettoyage وال balayage في ريساننا، ما نظنش غادي نروحو بعيد، parce que نهار اللي نديرو balayage في ريساننا، vous inquiétez pas، ال pouvoir تاع الجزائر في 2 semaines il est loin. هذه هي زعما اللي على هذه انا c'est rare que تسمعوني نهضر على ال politique، parce que ما شفتش problème تاع politique vraiment. راكم تشوفوا التوانسة يهضروا على الحريه، بصح كي تجي تشوف في le mode de vie تاعهم، في le mode de vie social تاعهم، تاع الناس في كل يوم، c'est vraiment des gens عاطين اهمية للحريه، راكم فاهمين؟ الجزائريين يهضروا على الحريه، ils sont crédibles. الجزائر يهضروا على الحريه، alors هو كل واحد à son niveau يحوس يسيطر على الاخر، كل واحد à son niveau يحوس يتسيطر على la famille تاعه، ولا يسيطر على الخدامة تاعه، ولا يسيطر على les associés تاعه، ولا كيما كان الحال، كل واحد يحوس السيطرة وال pouvoir à son niveau. كل واحد c'est un petit dictateur à son niveau. Donc كي تجي تخلق un pays تاع beaucoup de petits dictateurs، petits dictateurs، هيا وتردهم gérés par un démocrate، وهما démocrates، globalement démocratique، individuellement dictateur. C'est حاجة اللي تبان لي محال. الجزائريين يتحدوا على football مثلا، c'est vrai، قضية تاع football ils sont tous là، كاع يخرجوا، c'est vrai، عطينا اهمية كبيرة على الزيت، عطينا الماكلة ولا هكا، affaire تاع ماكله. Même في اكتوبر 88 il paraît que ناضت في supermarché. Donc affaire تاع ماكله من بكري، ولا يتحدوا تاني quand il s'agit باش يتحدوا على كاش واحد ولا كيما هكا. ما كيتحدوا على كاش واحد يديروا حيط، حيط blindé هكا، ما كاش واحد في وسطهم يقول انا لا، ولا يدير marche arrière، ولا يدخلها الشك، ولا quand il s'agit باش يتحدوا على كاش بنادم هكا باش lynchage، affaire تاع lynchage، ولا راهم هنا ويفوتو، ما يفوتوش 99,9، يفوتو 100% et c'est authentique، بلا ما تغش، c'est 100% fleur. Mais quand il s'agit باش يدافعوا على يطلعوا سروالهم، quand il s'agit باش يطلعوا سروالهم، déjà y a peu de monde qui s'avance. ها هو ال problème اللي عندنا. Enfin نكمل السيمانه، جد الحال مقود وكل شيء، نكمل السيمانة في note négative كيما هكا، الحال مقود، نزيد انا على حساب الحال كيما هكا، نكمل في note تاع كفسه صافي. Bon، خليكم رب اليوتيوب، الخطر نقطع vraiment vidéo، sinon غادي نبات هنايا، l'embouteillage راه مورايا غير يكبر، donc غادي ندخل للدار. غير تهلاو في روحكم و صاي، شنو نقول لكم، هذا ما كان. نتوما تعرفوا صوالحكم، نتوما كبار تعرفوا صوالحكم، وصاي، كل واحد يدبر راسه، فاهمين؟ الدنيا ما سهلة لحد، donc كل واحد يدير حسابه، واللي دار شي خدمة الله يعاونه كما قلت لكم. ريميتي.